خوتي خواتاتي السلام عليكم من جديد في القناة ديالنا نوتخ انفو. بيان ايفيدامون هاد المرة دي غادي نكملو في لابارتي كي كونسيرن لاش تي ام ال، وكما وعدتكم لا ديرنيير فوا غادي نكملو مع لابارتي كي كونسيرن لي ليست، et après ان شاء الله غادي نشوفو لي تابلو. Donc, pour ce qui concerne les listes, غادي créer un nouveau fichier. Avant de le créer, غادي نديرو une toute petite vérification على الفيشي اللي déjà créé اللي كان un nouveau texte اللي شفنا فيه les balises. غنفتحو بنوتباد بلس بلس et le voilà. Donc هذاكشي اللي شفنا la dernière fois. Pour ce qui concerne les listes, غادي نكريو un nouveau fichier كندير CTRL N في Notepad et nous allons créer un nouveau fichier HTML. Je ferme mon HTML. Et j'enregistre le fichier avec CTRL S, toujours sur le même dossier. Je vais le nommer list.html. باش ياخد l'extension HTML. Le voilà, le fichier ديالي تكريا في هذاك الدوسي اللي كنا ديجا خدمنا به، وغادي نبداو في لا كرياسيون ديال لي ليست ديالنا. دونك لا بروميير دي شوز قلنا هما خصنا سبيسيفيو لو ديال لا باج انترنت ديالنا اللي هي الهيد، وغادي نسدو الهيد ديالنا. ابخي وسط منو كيكون لو تيتر اللي هو التايتل، كنسدو التايتل ديالنا، ووسطو غادي نكتبو لو تيتر ديالنا اللي هو ليست. ابخي لو هيد قلنا لو كور ديال لاش تي ام ال اللي هو البودي. كنديكلاغيو لا باليز بودي كي عندك لو كور et je ferme le body. Et toujours, pour ne pas oublier, le CTRL S pour toujours sauvegarder ce qu'on a déjà effectué comme modification sur le fichier ديالنا. Donc pour créer les listes هما ديك اللي كنقولوا ديال العناوين اون جينيرال، اولا كبيره صغيره اللي كيكون تحت منها كي كنديرو كنديكلاريهم في لاش تي ام ال. سي سامبل، كنستعملوا لا باليز او ال، وهاد لا باليز او ال كيكون عندها واحد لو تيب ديالها. زعما كي بغيت تكون واش تكون واحد كبيره، واش تكون ا كبيره، واش كتكون اي كبيره. باغ اكزومبل حنايا نديرو اي، وكنسد لا باليز او ال ديالي. كنسدو او ال ديالنا، وفي وسط منها كندير شنو بغيت، العنوان اللي بغيت نديرو. باش نقول العنوان كندير ال اي. هاد ال اي ça nécessite pas une fermeture. Je suis pas obligé باش نسد ال اي ديالي. سيستيماتيكمون لو نافيغاتور غيقراه بانه واحد لو تيتر اللي غادي يبدا بغون كاركتر اللي هو اي. مثلا نديرو ال اي تيتر 1 باغ اكزومبل، ونزيدو واحد ال اي واحد اخر ونسميوه تيتر 2، نزيدو واحد ال اي واحد اخر ونسميوه تيتر 3. سيستيماتيكمون إلا شفنا في لاباج ديالنا خصو يدير ليه واحد كبيرة، ثانيا كبيرة، ثالثا كبيرة pour les titres et pour donner une numérotation automatique les titres ديالنا اللي كريناهم. نرجعو للدوسي ديالنا ونفتحو الدوسي اللي يلاه الفيشي اللي يلاه كرينا .html. جو كليك دوسي دوبل كليك، سيستيماتيكمون غادي اورينتينا انه واحد كبيرة تيتر 1، جوج كبيرة تيتر 2، ثلاثة كبيرة تيتر 3. J'ai oublié le T pour le titre 3. Il n'y a pas de souci, je reviens dessus et je rajoute le T. CTRL S, je sauvegarde. Maintenant, بغينا après واحد كبيرة مثلا اللي هي هادي، يدير ليا يدير ليا تحت هاد ال هادي كريي باغ اكزومبل ا صغيرة مثلا. pour le faire غنكري هنايا تحت منها واحد الاو ال وغنسميه باغ اكزومبل type est égal ونسميه ا. je le fais. وديما نسد هاد الاو ال ديالي. علاش غادي نسدو؟ حيت الاخرين خصو يبقى ديما فيهم، ديما هادو غادي يبقاو تابعين لهاد الاو ال هذا تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3، يبقاو تابعين لهاد الاو ال فيهم واحد كبيره ثاني كبيره ثالثا كبيره. اما ملي غيكون وسط هاد الاو ال هذا غادي ياخدو لا ليتر ا. باغ اكزومبل نسميهم ال اي توجور، نسميه هنايا سو تيتر 1 باغ اكزومبل. نزيد هنايا ال اي صغيره سو تيتر
1 2. Systématiquement si je fais CTRL S هيكتب لنا واحد كبيرة titre 1. après هيكتب A صغيرة sous-titre 1 1 B صغيرة sous-titre 2 2 وغادي يكتب لي ثانيا كبيرة titre 2 titre 3. غادي نشوفوا باش نكونفيرميو لانفورماسيون immédiatement نرجعوا للفيشي ديالنا ونكليكو عليه دوبل كليك. ها هي titre 1 A صغيرة sous-titre 1 1 sous-titre 1 2 après ثانيا كبيرة ثالثا كبيرة. مثلا في هاد سو تيتر 1 2 عندي دي بوين بوين دونك انفو 1 بوين انفو 2 بوين انفو 3 كنديرو نكريوها باغ اكزومبل في هاد سو تيتر 2. سي سامبل غادي نكريو واحد دوطخ باليز اللي كنسميوها يو ال. وهاد يو ال تيكون عندها واحد التيب تيب يا كيكون ديالها سيركل تكون دويوره يا كيكون كاري اللي كنسميو سكوار. سي افو دو شوازير باغ اكزومبل غندير سيركل و بيان ايفيدامون كنسد اليو ال ديالي بور لو با اوبليي. باغ اكزومبل هنايا كان فيها حتى هي كتبدا ب ال اي توجور. كندير باغ اكزومبل انفو 1 واحد ال اي واحد اخر انفو 2 نفتح واحد ال اي واحد اخر ندير انفو 3. Si je fais CTRL S كدير واحد كبيرة تيتر 1 A صغيرة فيها A صغيرة سو تيتر 1 1 B صغيرة سو تيتر 1 2 وتحت هاد B صغيرة فيها نقطة دويرة صغيرة انفو 1 دويرة صغيرة انفو 2 دويرة صغيرة انفو 3 et après ندير ليها ثاني كبيرة تيتر 2 ثالثا كبيرة تيتر 3. لا مشينا ورجعنا لو فيشي ديالنا و اكتواليزيناه سيستيماتيكمون داكشي اللي عطا تحت البي عطا لي زانفورماسيون. وهذا الشيء يمكننا نابليكيوه حتى تحت تيتر 2 تيتر 2 و 3 تيتر 3 يمكننا نابليكيوه. كاينه هاد المانيير ديال هاد لي دو باليز يو ال و ال. قلت لكم قبيله كاينه سيركل كاينه سكوار باغ اكزومبل حيت هنا غير سيركل ودرت هنايا سكوار سيستيماتيكمون يوليو هادوك دويرات صغيورين سو فورم دو كاري. سي جاكتواليز لو فوالا ولا سو فورم دو كاري. الا بغيتي مبغيتش يخدم ليا بواحد بغيت واحد اي 2 اي 3 اي هاد الكتابه هادي وبغيت نبدلها سي سامبل كنحيد لو تيب من هنايا وندير باغ اكزومبل ا دير لي ا بي سي انسي دو سويت شحال ما كريت من او ال من ال اي وسط هذاك الاو ال غادي تاخد ان نيميرو سيستيماتيكمون كي سوي لا نيميروطاسيون اللي حنا درناها. ياخد ا بي سي. الا درت لو شيفر 1 ياخد 1 2 3 باغ اكزومبل 1 ياخد 1 2 3. سي جاكتواليز سي لا ميم شوز وهادشي يمكننا نابليكيو على لاباج ديالنا بور لا كرياسيون ديال لي تيتر ديال لي سو تيتر افيك لا فونكسيون او ال. مانون غادي كاينه واحد لوطخ مانيير هادشي غادي نديرو سو فورم دو نديرو سو فورم ديال كومون ديراج نسوبريميو. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي الاو ال و اليو ال. وندوزو لا دوزيام بارتي بور لا كرياسيون ديال لي ليست اللي كنسميوها هنا. جو بريفير لو فير سو فورم دو كومونتير. نديرو سو فورم دو كومونتير هو لو مو اللي كنمشى ليا كاع. نديرو 2 تيري ب 6 كنجيو هنايا كندير 2 تيري ب 6 كما قلنا لا دارنيير فوا اي جو فير. شنو غادي ندير كاين واحد دوطخ مانيير بور لا كرياسيون دي ليست. الواحد كيبغي ما يكونش عنده لا نيميروطاسيون يكون عنوان كبير تحته عنوان صغير اللي كي انديكي فيه هذاك العنوان الكبير. كومون لو فير كاينه واحد لا باليز سميتها دي ال. هاد دي ال فيها دو سو روبريك فيها دي تي اللي كيعني تيتر وفيها دي دي اللي كتعني ديسكريبسيون ديال لو تيتر. دابا غادي نبداو فتحت دي ال 2. دابا فتحت دي ال كما قلنا toujours il faut fermer هاد ال DL ديالنا. نجيو لو contenu ديالو دابا غادي نفتح لو DD le DT plutôt pour dire que c'est le titre. غادي ندير par exemple titre 1. Je suis pas obligé pour la fermer systématiquement عارف ان هادشي اللي غيتسمر DT هو titre 1. غادي نكتب la description ديالو avec DD. ندير description du titre 1. رجع نفتح ان autre عنوان واحد اخر DT نديرو titre 2 titre 2. Et après نجيو نديرو description ديالو نديرو description ديال لو titre 2.
je sauvegarde, CTRL S. Si j'actualise maintenant, systématiquement يكتب لي titre 1, la description de titre 1, titre 2, la description du titre 2. Ça pour ce qui concerne la liste, يمكن لكم تابليكيوها وتخدموا يا OL, UL, يا les descriptions, c'est à vous de voir. Pour la numérotation, c'est la partie OL, UL. Pour ce qui concerne une écriture standard sans avoir des numérotations, c'est avec la balise DL. كنتمنى من هاد la séance تكون فاتكم pour la création des les listes. La prochaine séance صار غادي نشوفوا les tableaux, la création des les tableaux. Et après la création des tableaux, la vidéo اللي غادي نمورا ان شاء الله غادي تكون ça va concerner le formulaire. كنتمنى من هاد la séance تكون فاتكم بزاف. Bien évidemment ما تنساوش abonnez-vous la chaîne ديالنا وما تنساوش دونك جيم لا باج وكليكيو على الجرس. كنشكركم على المشاهدة ديالكم وكنتمنى لكم نهار مبارك مسعود. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.